أبي شعنتن 85 عام تمرت ناتنت بريس أواج عنكس شوعته أزبار سلسته أبي فنول نبروت أبياتات نقصلو فقاد بمهابو فانا راديوون أبي تاريخ ميديا هاجرنا فلاماي نايولك ميديا خوينو بممزجاو أفلتو مجناي خاله أتي بوحد حيلسب بالأرجو مسارحتاتن متشو بلايخونه ناي مسرحي بوتان بفنول راديو تراي لجمرتكال أبز حز أوان أبي ملا أزهاجر حق أون أوانو لحلو حبريتا بتشعنتك وأنقطات بعصر تخدت FM براديو تلفزيون ديجيتال ميديان صفتو لحلو تحستو صحاوي بلخونه أقراربا زبناوي بلخونه مسارحتات تكنولوجي بمتقام ببقعات سرحتيناتات نادمزتن تملكتن حبريتا بمحاب 29 عمتات أقصير الله مجمريا فاناسي مسرت بتنش يسو هايل بأروجي بيتوس بجوجوست فانا كتاش كرلو بوحد حيلي سب أبزارجة جهزا بزارجة مسارحي وسرح جمرة كأسن دابلة كبهراوي حاسير موجود ناب FM كاب FM دما ناب FMات دابلة بديجيتال ميديا ونمسؤولو أبخلتش عنا عصرتنا عم تمرت دما تلفزيون كجمر كرلو توسختي نايفونوك وانقاطات نهزبي تبصحيتا جبرم كم الفلات هاجرنا إثيوبيا نايبزه هاجر بمخانا بمسارة زيون فانا بستفرالي وانقاطات نكجمر خيلو ويو يتلاقي وانقاطش ولا سرجت انديجابو درجه معناته تأماني اوانو لحلو حبريتات بمهاب ناستات 29 عامتات لزلقه فانا برودكاستينج كوربوريت انه 29 عامتات اوصر انه مالتيو اوشت 29 عامتات دما ببوانو عرشو بممحياش نسرحتنياتاتو دما متشو لخونه بايتا بمفتار نعسران تشعنتن عامتات لزلقة تكاليو فانا برودكاستينج كوربوريت مالتيو أبز تكال استفلاليو نسرحتنياتات متشو بالخونة من قدك كجلجلو لهم لخلو زمناوي لخونو بتكنولوجي بتحجزوا التواتات إني أو مالتيو كرة ملكتنا أزيت رؤوا للخوم فانا برودكاستينج كوربوريت كابللو سرحتنياتات فانا برودكاستينج كوربوريت كابل جلجلو لهم بتاعات حدايو زبوتا رافكة توهيلو يلزوا هم لفلت سرحتنياتات تفلاليو جبعاتهم أبز بوتا متيوم يوم رافكة قريصهم ناب إديتينج ملاتو مالتيو كافتم للو نسرحتنياتات دما متشو بالخونه خونتات كاب تسرحو ناي مسرح بوتاتات حدا ايو مالتيو انتو لارنا يو حملت انا حنا دما ابل علي سرحتنياتات كاب استفلالي بوتاتات حيزمو لمصو غبات ابل علي رافكت قريصوم ناب اديتينج لمرحلو خونتات تعزيوناينا لنا مالتيو حزي لنا لو بوتا دما اديتينج روم تواهيلو يلصوا ابز اديتينج روم ابل علي رافكت تسرحو سراحتي مس اديترات بحوار بمخان فاينالايز لغبريو مالتيو أفزي بوتا تأيو لسراح بخمي من قدخة سراحتنياتات يسرح له دول دما أنا حيتكم جبرينا مسانا زلفو فانا برودكاستينج كوربوريت نادمزتن تملكتن قبلها ربحان قلقالوتن بتوسخي أبوشتري تتكال نرسرحو سرحتنياتاتخه انت استواص غيرو قدم فانا متاوي اب سفلالي عبيت ميدياتاتنا مسرح عدل نيروننا نفانا كبهجو فانا اتي تسرح خابز بلون نجارات حدثهم ناب حزب بريدو بتلفزيون زوصحو حبريتاتات مدبات اللو كالي بتوسخ دما نفانا تلفزيون راديو تلفزيون غازيطنياتات اب ايفنتات وي اب زخونو غدايت كنرخب كلنا بطعم يم زنطفو እና ናይዚ ጉጅለዝስ አዋል ሙኻን ኢለይ ምነ ነራ ትዕድል ቀንዕኒ ደማ ዝገርመክ መጽ خلخو ወላ ደረጃ ወላ ደሞዜ ቀኒስ አየመጽ ፋና ንምእታው ብዝብል ማለትና ጽቦ ቤት ትምህርት እዩ እንደ ሕር ተሳሪሕኺ ክትረይሉ ትኸለ ዓይነት ትካልዩና ጽቦን ህዝብ ይሰርሕ ወንትካልዩ ክሰርሕ خلخو ደስ ይልኒ ይሰርሕ እዚ አኻሊ ሚድያ የሚሰርሕ ኻሊ ስራሕት ላ ስራሕ ኮይነርኺ ነራ ፋናና መጀመሪያ ስራሕ ቦታ እዩ بطعم الفوتو عاوي تمرتي بزح تمرتي لاقنا كل يلي الامن مخنياتو كل نغاري هاي لفزي جميره بزعوا غازيطنيነት ይኹን خالي ስራሕት ማለትዩ ስለዚ ፋና ላይ ትምርትዩ የተኢለ ማለት ኢለ ኮስዶ خلي ማለት እውታትን ተመረጽን ኮይና ክንቀጽልና ኢለ ይዝሐሰብ ጣብያን ሆን ነዚ ይሰርሕ ዘሎ ነሰማዕትናውን ብዘምህር መልክዑ ገይርና ካብቲ ቅድም ሀዘን ሰርሕ ነርና ጽቡቕ ስራሕ ጽቡቕ ስርሑ ሃም ጽቡቕ ጎን ወሲድና ጽቡቕ ጎን ብምዕባይ ደካማ ጎንና ኢና ሓሰብናዮም ድማ ተም ደካማ ጎንታትና አወጊድና ጽቡቕ ጎን ሒዝና ነሰማዕትና ተከታተልትናን بصفيحو
نبصحلو ويمناقاوحلو غيرنا نمسرح دلوتي مالتي እዚ ትካል ብሓድሽ ትሕዝቶን ኣቀራርባን ሚዛናዊ ሓቃውን እዋኑ ዝሓለወ ሓበሬታ ብዝተፈላለዩ ናይ ውሽጢ ዓድን ወጻኢ ቋንቋታት ንኣድመጽትን ተመልከትን ተበጻሒ ንምግባር ሰፋሕቲ ስራሕቲ ብምስራሕ ቅድመ ምድላዋቱ ከም ልዛዘመ ኣፋና ብሮድካስቲንግ ኮርፖሬት ፈጻሚ ስራሕ ቋንቋታት ኣይተሸለመ ከበ ገሊጻም ያው የሚታወቀው ፋና አዳዲስ ፎርማቶችን አዳዲስ ፕሮግራሞችን ህዝብ ዘንድ የሚደርሱ ከም ዝፍለጥ ሓድሽቲ ቋንቋታት ናብ ህዝቢ ተበጻሒ ብምግባር እዩ ዝፍለጥ ብፍላይ ድማ ብምርመራ ጋዜጠኝነት ተሃድሶ ናይ ዜና ሾውን ካልኦት ጉዳያትን ዝፍለጥ እዩ ካብ ሕቶ ህዝቢ ተበጊስና ስለ እንሰርሕ ብመንጽር እዚ ድማ ሓድሽቲ ፎርማታት ቀሪጽና 29 ዓመተ ምስረታ እንትነኽብር ብሓድሽቲ ትሕዝቶታት ብኩሎም ቋንቋታት ናብ ህዝቢ ተበጻሕቲ ክንኸውን ኢና ላየርም በቃለን ማለት ነው ካብዚ ብተወሳኸ ድማ ኣብ ክልል ትግራይ ብስፍሓት ተበጻሒ ንምዃን በሓድሽ መልክዕ ብዝተፈላለዩ ምድላዋት ብቡቕዓት ሰሞያ ሚድያ ተበጻሒ ንምግባር ኣብ ምንቅስቓስ ከም ልግነ ገሊጾም ፋና ህዝባዊ ጉዳዮችን አጀንዳዎችን እያነሳ እንደሚሰራው ሁሉ ፋና ህዝባዊ ጉዳያት እናልዕለ ከም ዝሰርሕ ሁሉ ሕዝውን ጉዳይ ህዝቢ ትግራይ እናልዕለ ምስርሑ ክቕጽል እዩ ከም ሃገር ሓደ ኣብ ዝገብሩና ጉዳያት ጠመተ ሂብናውን ክንሰርሕ ኢና እሱ ላይ ትኩረት አድርገን እንሰራለን ንመላናይ ፋና ሰራሕተኛታትን ንስድራ ቤት ፋና ቴሌቪዥን በቴሌቪዥን ብሬዲዮን ንህዝቢ ኣመላ ሃገር ተበጽሐ ዝኸውን ጣብያ እዩ ንኹላትና እንኳን አጽሕኩም እንኳን አጽሕና ሀብል ይፈቱ የመጀመሪያ እንኳን አብጻኩም ሰማዕትናን ተኸታተልትናን እንኳን ንመበል 29 በዓል ጽምብር በዓልና በሰላም አጽሕኩም አጽሕና ከብድ ይፈቱ ማለት